المبارزون جهزوا أنفسهم للدخول في غمار منافسات بطولة العراق بالمبارزة البارالمبية، والتي شهدت على مدى يومين بروز طاقات مميزة من الشباب والشابات، مما دل على أن هذه الرياضة يوما بعد آخر تسير بخط التطور. هذه البطولة شهدت يعني منافسات قوية خاصة بالفعاليات الفردية والفرقية، يعني انضاف على بطولة الدولة العراق فعالية جديدة اللي هي الفرقي، واعتقد انه الفعاليه الفرقيه راح تكون ثابته بالمنهاج. هذه البطوله تعتبر هي باكوره البطولات واعداد المنتخب الوطني للمشاركه في بطوله تايلاند، كاس العالم في تايلاند اللي راح ان شاء الله يوم 1 12 راح 30 11 راح يغادرون للمشاركه في البطوله، وهي بطوله مؤهله الى بارالمبياد باريس. شهدت وجود لاعبين شباب، الاتحاد قرر ان يدعمهم ويضمهم الى المنتخبات الوطنيه، واعتقد اللجنه الفرعيه بدات تشتغل احسن واحسن، ودي على هذا انه فريق واسط وفريق بابل وفريق الذيقار والدياله وفريق الديواني بدأوا يشتغلون، وهذا اليوم نشهد النهائي نساء. شيئا فشيئا اوراق الفرق تساقطت من خلال التصفيات لتتشابك مرة أخرى سيوف المبارزين بحدة للحصول والبحث عن الفوز، وهنا أخذت الإثارة والحماس مكانا واسعا بين الجميع، سيما وأن المستوى تقارب بشكل كبير، لكن المجتهد هو من حصد نقاط أكثر بسيفه. مثل ما شفتوا حضراتكم، شفت المستوى متقارب، المستوى قوي، لاعبين أبطال، لاعبين مؤهلين إلى بارالمبياد باريس. عدد الفرق المشاركة 16 فريق، 9 أندية تخصصية و7 لجان فرعية. هاي البطولة كانت يعني اكو تطور يعني بيها، يعني اضيفت فعالية الفرقي اللي هي يعني فعالية كلش مهمة. إن احنا حاليا مصنفين أول عالم فعالية الفرق سيف المبارزة. إن شاء الله يعني تأهيلنا يعني متأهلين بارالمبياد باريس، إن شاء الله نحصد ميدالية بباريس. النهاية لابد من إظهار النتائج، ففي فئة الرجال حصد نادي الاتصالات المركز الأول، وجاء وصيفا له نادي الحشد الشعبي، وكان ثالث الترتيب نادي الذرة. أما فئة النساء تربع في المركز الأول نادي الحشد الشعبي، ولجنة بابل حلت ثانيا، وكان نصيب لجنة الديوانية المركز الثالث. بداية البطولة ونهايتها كانت متشابهة قياسا للمستويات المتقاربة بين المبارزين، لكن السيوف هي من حددت النتائج النهائية للأندية واللجان الفرعية المشاركة في هذه المسابقة الجميلة. زيد غالب، العراقية الرياضية، بغداد.